السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير وصحة وسلامة. اليوم راح نركز على 5 أعشاب فعالة مثبتة علميا تساعد على حل مشكلة السعال التحسسي. هاي الأعشاب ممتازة جدا وإلها فوائد عديدة للجهاز التنفسي وتساعد إن شاء الله بالتخلص من مشكلة السعال التحسسي، ويفضل أنه نتناول مستخلص هذه الأعشاب مقارنة بالحبوب والكبسولات أو الشاي أيضا. لكن إذا بحالة أنه ما تواجد المستخلص العشبي المصنوع من الجليسرين خالي من الكحول، ممكن نستخدم الشاي كبديل ويكون الشاي مركز. أول عشبة تساعد بحل مشكلة السعال التحسسي هي النعناع، لأنه النعناع يعد من أهم المكونات المنزلية اللي تساعد على تخفيف السعال عموما، بالذات السعال الناتج من الحساسية أو نزلات البرد أو غيرها من الأسباب. ومركب المنثول الموجود داخل النعناع هو المسؤول على هذا الشيء، لأنه يساعد على تهدئة الحلق ويعمل بشكل مشابه لمزيل الاحتقان، وبنفس الوقت أيضا يساعدنا على التخلص من البلغم ويساعدنا على الحصول على هاي الفوائد. نقدر نشرب نعناع، أو حالات يعني ما تواجد المستخلص نركز على شاي النعناع، وإذا ما تواجد شاي النعناع ممكن إنه نستنشق بخار اللي منقوع بالنعناع. المادة رقم 2 هي الختمة الطبية، وهي عشبة المارشميلو. خصصت عليها سلسلة كاملة بالقناة عشبة المارشميلو، وطريقة يعني صنع المستخلص من عندها، طريقة استخدامها على البشرة وعلى الجسم أيضا وداخل الجسم. عشبة الختمة الطبية المارشميلو هي من أهم الأعشاب اللي تقدرون تستخدموها حتى تخففون من حالة السعال، بالذات السعال الجاف والمتهيج، وتستخدم من فترة طويلة من قرون يعني. وأيضا تتوفر عن طريق مركبات مستخلص المارشميلو وتخفف من السعال، تحتوي على مادة صمغية تغطي منطقة الحلق وتهدئ الأنسجة المتهيجة. ممكن أيضا أنه نستهلكها على شكل شاي، لكن إذا ضفنا ماء ساخن على عشبة المارشميلو راح تقضي على فوائدها. فمن المهم جدا أنه نضيف إما ماء بارد أو ماء دافي مايل على البرودة إلى عشبة المارشميلو. بهاي الحالة راح نقدر نستخلص المادة الصمغية المهمة. هذه المادة الصمغية راح يتم القضاء عليها إذا استخدمنا الماء المغلي، فنبتعد عن استخدام الماء المغلي مع عشبة المارشميلو وركز على الماء البارد أو الماء الدافي المايل على البرودة. العشبة الأخرى هي زعتر، والزعتر ممتاز جدا لعلاج السعال، وأيضا يوجد هناك أدوية للسعال اللي تحتوي على أوراق الزعتر ونبتة اللبلاب أيضا اللي هي الآيفي اللي نتكلم عليها بعدين. أيضا راودتكم قبل فترة إذا كنتوا يعني متابعين على القناة، راودتكم أحد أهم الأمور اللي تقدرون تستخدموها للسعال. كل أنواع السعال هي عبارة عن مستخلص من الزعتر والأكبر مارشميلو ممتازة جدا. راح يكون الرابط لهذاك الفيديو اللي سويته موجود بصندوق الوصف أسفل الشاشة، بإمكانكم مشاهدة الفيديو بطريقة كاملة. وزعتر أيضا ممتاز جدا لأنه فعال في شفاء السعال بشكل أسرع لما تتناولوه من طريق المستخلص. وإذا كنتوا أيضا تعانون من التهاب القصبات الحاد فممكن أنه تستخدمون الزعتر لأنه يحتوي على مواد مضادة للأكسدة، وتستفادون من عن طريق مستخلص أو تصنعون شاي الزعتر وتضيفون إلى ملعقتين من الزعتر الجاف إلى كوب ماء ساخن، وبعدين يظل لمدة 10 دقائق تصفى. العشبة الأخرى هي عشبة اللبلاب. هذه العشبة ممتازة جدا واسمها بالإنجليزي الآيفي، وتحتوي على مركبات تعمل وتساعد على تسهيل خروج البلغم من خلال السعال. ووجدت دراسات أيضا أنه مستخلص اللبلاب الآيفي فعال جدا بتخفيف تكرار السعال ومدته. والعشبة الأخيرة وهي من أفضل الأعشاب اللي استخدمتها شخصيا هي عشبة الدردار الأحمر. الدردار الأحمر اسمها سليبري ألم. هاي العشبة موجود معدها كبسولات وموجود معدها باودر. كان عندي باودر خلطة مع العسل ممتاز جدا، وأسوي معده كرات صغيرة جدا تقدرون أنه تجففوها وتتناولوها
أيضا تقدرون تعطوها للأطفال اللي فوق عمر سنة، وجدا مفيدة لعلاج السعال والمشاكل الهضمية بشكل تقليدي. تستخدم عند الأمريكيين الأصليين النيتيف أمريكانز، ويحتوي أيضا على كمية كبيرة جدا من المادة الصمغية اللي هي مشابهة لعشبة المارشميلو، وتساعد على تخفيف السعال والتهاب الحلق. وتقدرون أنه تستفادون من عنده عن طريق مزج القليل من بودر سليبري إلم مع العسل الطبيعي البلدي، تخلطوها تكون من عندها كرات صغيرة جدا، يعني أصغر من الكبسولة العادية، تجففوها وتتناولوها بهاي الطريقة. هاي أحد الطرق أيضا، وهي من الأعشاب المهمة جدا. وأيضا تقدرون تستخدموها كشاي، تضيفوا عليها الماء وتنقعوا لمدة 10 دقائق على الأقل. وهاي النبتة أيضا ممكن تتعارض مع امتصاص بعض الأدوية. فإذا حبيتوا تعرفون مزيد من معلومات حول الاستخدام الصحيح لعشبة سليبري إلم وأنواع الأدوية وأنواع الحالات اللي ممكن تأثر عليها وتتداخل معها، خصصت لكم فيديو كامل شامل، راح يكون الرابط صندوق الوصف أسفل الشاشة. أراكم إن شاء الله في الفيديو القادم. مع السلامة.